وهاد الحلقة خونا فيها بقاله ترونا تصرات بزاف صوالح، حاوزونا la police، قتلناهم، درنا بزاف صوالح خاوتي، وان شاء الله راح تتمتعوا بهذا الفيديو. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش j'aime، partager الفيديو، ومعك subscribe. وخاوتي اللي كما العادة راني نخلي لكم رابط ال serveur Discord في الوصف اللي راه بغى يدخل معنا. ودروكا خاوتي خليكم مع الفيديو. وخاوتي هنا قبلها كنا دايرين اجتماع باش نتفاهموا على الخطة اللي نديروها وكيف نصدموا، وكنا مخططين باش نروحوا للمول نسرقوا البقالة اللي فيه، نديروا اعلان باش يجوا la police ونقلعوا من تما. ودروكا نخليكم مع اقتحام تاع la police تاع البقالة. وخاوتي هنا بعد ما وصلنا وبداو جاو la police وبدينا نتفاوضوا معاهم، انا كنت واقف معاهم انا وال underboss وال big boss تاعنا، وتفاهمنا معاهم قلنا نسيو كيما بغاو. ودروكا خليكم مع المناقشة تاعنا معاهم. وخاوتي هنا كما راكم تشوفوا حنا كنا متلاقين معاهم، مور ما تلاقينا معاهم حنا بغينا نقول لهم المطالب تاعنا، هما قالوا يردوا علينا. حنا قلنا لهم رانا خاصنا 500,000 الراهنة وهروب امين مدة 3 دقائق، هما ما بغاوش، قالوا لا، قالوا ندير لكم هروب امين دقيقة ومدة باش زعما كي نجيو قلعين 5 ثواني، وحنا قلنا لهم 10 ثواني، والسومة قالوا 300,000، سما كلشي مضاد. وحنا معاهم ما بغينا قاعدين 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 ما بغاوش هما، عاود جاو قال بياري هنايا، انا قلت نرد عليهم في الهضرة، ما بغاوش يفهموا، وقالوا لنا كيما بغيتو تفهموها فهموها، قالنا بغينا نديروها دبزه دبزه، وحنا يلا غالب ما كانش عندنا اسلحة، كان عندنا 3 اسلحة وهما بالك 10 تاع بوليسيه، كل واحد كاع عندهم اسلحة بكل الانواع، حنا كان عندنا 3 Deagle معنى تاعه فرد، وما كنا مغبونين، ما كانش كاع العوامل تاعنا ضدنا. وكما راكم تشوفوا خاوتي خليكم دروكا مع الذي يصرى. وخاوتي حنا موراها هنايا دخلنا نتشاوروا مع افراد العصابة اللي راهم داخل، كما راكم تشوفوا هذوك زوج، هذاك اللي لابس الكحال ومول التريكو تاع اليوفنتوس، هادو كانوا هما الرهائن كما راكم تشوفوا. حنا دخلنا نتفاهموا مع افراد العصابة اللي كانوا باقيين باش نشوفوا كيفاش نديروا نوافقوا عليهم العرض تاعهم ولا ما نوافقوش. عاود قلنا لهذوك الرهائن روحوا تما، عاود خرجنا للبوليسيه اللي بقاو زدنا هضرنا معاهم كما راكم تشوفوا خاوتي. وخاوتي هنا بعد ما خرجنا لهم حنا كنا موافقين على العرض، بصح مازال كنا باغيين نزيدو شوية مطالب، كي زعما يزيدو لنا السومه ويزيدو لنا الوقت شوية كيما معاهم كيما راكم تشوفوا خاوتي ما بغاوش، قاعدين يقولنا شوفوا نحسبوا لكم على 3 ثواني، يا توافقوا يا نديروا الحرب. هما كيما بغاو يديروا الحرب خاوتي حنا تاني هما كيبداو يتيريو، انا هربت لهم ورحت لهم جهة اخرى، وكيما خرجنا عاود ولينا جبنا صحابنا وهربنا نجريو. بصح ما قبل ما نهربو باينة بلي ما نهربوش هكا، حنا ال Grove Street خاوتي صرات مجزرة. وكيما راكم تشوفوا خاوتي انا درت لهم جهة التالي واللي جيت لهم بال l'auto، قلت نستنى في صحابي، عيطت لهم باش يجيو. انا كنت حاسب بلي هما مازالهم داخل راهم يحاربوا فيهم، خاطر هما كانوا بزاف، كنت داير صايب اللي ماتوا. هما كيما خرجوا وحنا ما قصرناش، انا قتلت زوج بال l'auto وصحابي لداخل ما كنت كاع عارف شنو يديروا، قلبوها لداخل كيما راكم تشوفوا خاوتي في هاد les photos. وخوتي بعد ما سيت نهرب انا وصاحبي جينا هاربين، خاطر كنت انا واحد واللي بقاو كانوا متكين، كاين اللي كانوا عادة في المول يدابزو كيما قلت لكم. هاد الضربة كي صدمنا في هاد ال poteau l'auto تخسر. وخوتي انا مور ما تلفت لي شان ندير l'auto تخسرت، وليت ابي ندير للدار كيما راكم تشوفوا. les messages فوق صحابنا قالوا لنا هربوا ما توليوش، خاطر هما كانوا عادة لداخل يديروا في الحرب، حنا ما كانش على بالي. المهم هربت حتى وصلت حتى وصلت للمقر تاعنا. وخوتي هنا بعد ما وصلت للمقر تاعنا اكتشفت باللي صحابنا مازالهم في المول، كاين شي وحدين وانا هذيك الضربة ما كانش على بالي. عاود direct رفدت l'auto وعاود وليت لهم نجري كيما راكم تشوفوا خاوتي. وخاوتي بعد ما وصلت عرفت باللي كانت سلامات صاي وصحابي فراوها مع la police، بعد ما قتلوهم وكاع عرفوا باللي صاي فراوها معنا، وانا قررت باللي نعاود نولي للمقر تاعنا وصاي كانت فرات معاهم. وخاوتي بعدها وليت للمقر تاعنا. وخوتي هنا صاي وصلت للمقر تاعنا وكملت الحلقة وكمل السيناريو. خوتي لا عجبكم هذا الفيديو بغي نكثروا لكم عملية السرقة وهاد المحلات والبنكات. خوتي كثروا لنا هذا الفيديو les j'aime، ونستعرب بكم خوتي توصلوه لنا 20 j'aime خوتي. ونشكر اصحاب الدعم تاع الفيديوهات الماضية في التعليقات خوتي، هادو هما les commentaires اللي كومونتاو لي، الله يحفظكم. وقال لي commenter نطلع له فيديو تاع، نطلع له commentaire تاعه في الفيديو خوتي. وما تحبسوش من الدعم، وان شاء الله Liberty City يلحق العالمية، راه غير زيد يطلع خوتي. وما تنساوش j'aime، partager vidéo، و peace في امان الله.